لا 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 تنزلني هنا في الاخر عشان في ناس هتشوف الحته دي. يوم يطلبوني بسرعه. وخلي بالك هم يتفرجوا على الفيلم ده. لازم الفيلم ده مظبوط على اليوتيوب هيعمل معاك شغل ممتاز ان شاء الله. اصحابك لو شافوه ما تسالنيش في حاجه، تروح انت بقى اديك شفت كل حاجه ومع طبيعي نفسك مع نفسك انت بقى. لو تعال جمع عندنا معاك ربنا. ابو مريم يقول لهم لا اللي كان بيجمع اهو انا مصور. اللي كان بيجمع مات. انت جمع ومشي. انا كنت واقف بصور بس. لازمتك من الشغل عالي يعني. الشغل عايز الرواق، عايز الجو هادي وبالك رايق. 4 بليات وقلب. ده 4 مش بليات الرجع خد زي اللي كان مع محمد العبور. ده 4 بليات. 4 بليات يا ريس وقلب. بتاع شركة المية ممكن انا جبت سباك قال لي حط مية الضغط يزيد. كناش رحنا فرنسا ورحنا المانيا الفعل بتوع المية ورانا ناس سودا اللي احنا. التيكت بتاعه ورا كمان. فاكر الغشاء اللي كنت بقول لك عليه؟ على الغشاء. شايف الخط ده؟ ده اول ما تشحن ده يطلع يروح. ده بيسموه الغشاء البقره بتاع الفيل. شايف عامل ازاي ده مدور ازاي؟ التيكت بتاعها من ورا بس. تيكت البيت. محمد عمال بقى لو اتفرج على البتاع ده هيقول لك البلاور بتاعي فيه عيب. ايه احنا هنلعب فلوس. بقيت دي المبلغ 17 جنيه. بس يا جدعان احنا بنصور فيديو يا جدعان. ما قلنا لك اقطع الصوت. الغي الصوت. احدث طرق لشحط البيت وبالصورة ارتيلون عشان تكون ناعمة. انا مجهزها عشان ايه؟ كم ايتمز؟ عشان لو صورت في الأول. انا عايز الفيديو ده يدمر. ده ولا مطبخ منال العمري. ها؟ الشيف حسن. الشيف فهمي. الشيف فهمي. تمام يا حاج. عايزين نفكر على ده عشان ننزل بالمراتب فيه. هنعليه؟ هنقلبه كده بقى.